السلام عليكم. دائما في المتراجحات غنشوفوا متراجحه او تمرين حول متراجحه في داله اللوغاريتم دي بي. اذا عندنا كنموذج تمرين غيسودغ دون لي ليكواسيون سويفون. اذا عطاونا واحد المتراجحه غنشوفوا طريقه الحل ديال المتراجحه هذه بهذه الحاله. اذا عندنا لي ليكواسيون اي، المتراجحه هي ln ديال 2 اكس ناقص 1 زائد ln ب 2 اكس زائد 1 أكبر من تساوي ln بثلاثة. إذا غنشوفوا التعامل مع تقنيات الحساب الجبري حول الدالة اللوغاريتم دي بي، ونحلوا المتراجحة اللي مطروحة عندنا. إذا لاحظتوا معايا هنا مبدئيا عندنا زائد، إذا نستعملوا التقنيات ونحاولوا نشوفوا نبداو مجموعة تعريف. إذا قلنا أي متراجحة كنبداو بمجموعة تعريف متراجحة. إذا نقول ماذا؟ soit dès l'ensemble de définition إذا دائما ما خاصناش نساو مجموعة التعريف، نقولوا soit dès l'ensemble de définition de l'inéquation I. De l'inéquation I. إذا ليكن دي مجموعة تعريف المتراجحة اللي عندنا هنايا اللي هي I. إذا غنحددو دي إلى سطر دي كم يساوي لنا دي هو ماذا؟ كيساوي لنا المجموعة التالية هي لي زيكسون غنحددو هي الأعداد الحقيقية التي تحقق. لاحظوا معايا هنا عندنا دو كونديسيون، لأن عندنا ln ب 2x moins 1 وعندنا ln ب 2x plus 1، يعني هذا خاصو يكون موجب قطعا et و 2x plus 1 تساوي خاصو يكون موجب قطعا. يعني عندنا دو كونديسيون. لا بروميير كونديسيون هي 2x moins 1 doit être strictement positif et une deuxième condition, 2x plus 1 doit être strictement positif. Donc 2x plus 1 doit être strictement positif. إذا ما نساوش عندنا دو زيلان، دونك عندنا دو كونديسيون. هنا غنحاولوا نخرجوا اكس هنا وهنا. إذا دي كيساوي لنا الأعداد الحقيقية هي الأعداد اللي كتنتمي لآر، بحيث اكس أكبر قطعا من 1 إلى 2 بالنسبة للمتراجحة الأولى ثم بالنسبة للمتراجحة الثانية 2x plus 1 كون 0، يعني أن اكس أكبر قطعا ناقص 1 على 2 ناقص 1 على 2. إذا قلنا A كتمثلنا هاد A هذه كتعني التقاطع، سي لانترسيكسيون، هي التقاطع ديال الأعداد الحقيقية اللي كبر من 1 إلى 2 ثم تقاطع مع الأعداد الحقيقية اللي أكبر من قطعا من ناقص 1 إلى 2. إذا بدنا التقاطع كيعطينا هنايا، لاحظوا معايا التقاطع هي الأعداد الحقيقية بحيث x supérieur strictement à 1/2 et x strictement supérieur à 1/2، c'est-à-dire x strictement supérieur à 1/2. نوضحوا هاد النقطة هادي هنا، غنشوف محور ها صفر، كاين واحد هنا، كاين ناقص واحد هنا، المماثل ديالو. غناخد الأعداد، نستعمل الألوان، الأعداد اللي كبر من 1/2. 1/2 هي واحد، هذا هو 1 على 2، ثم هنا غناخد ناقص 1 على 2 هنا. إذا غنشوفوا الأعداد اللي أكبر قطعا من 1 على 2، غنمثلوها بلون أخضر هي الأعداد هذي. هادو هما الأعداد اللي كيمثلوا لنا، يعني الأعداد اللي كبر من 1 على 2 قطعا. ثم غنشوفوا بلون مغاير الأعداد اللي كبر من موان 1/2. إذا موان 1/2 هنا هادو هما الأعداد اللي كبر من ناقص 1 إلى 2. دونك لا بارتي كولوري باغ لي دو كولور، حيت A هاد A هي التقاطع، فين كيتقاطعوا الألوان بجوج 1/2 plus l'infini. Donc la partie colorée par les deux couleurs, c'est 1 à partir de 1/2, c'est-à-dire 1/2 jusqu'au plus l'infini. إذا هو يسمى donc ونقول donc première définition كيبان لنا الأعداد اللي تكون من 1/2 هو المجال المفتوح 1 على 2 زائد ما لا نهاية. إذا حددنا مجموعة تعريف كمرحلة أولى. إذا بعد ما لقينا مجموعة تعريف يلا غادي نحلوا المتراجحة ونكتب. إذا انتهينا إكس soit x appartenant à l'intervalle 1/2 ouvert, 1/2 plus l'infini,
دائما ناخذ اكس مجموعه تاليف. في الحاله ديالنا حنا عندنا مجموعه تاليف 1 ل 2 بلس انفيني، اذا اكس موجوده في مجال 1 2 بلس انفيني. المتراجحه تكافئ، الى تفضل. المتراجحه اي، المتراجحه اللي عندنا هذه كتكافئ لنا في هذه الحاله. بالطبع اكس دائما في 1 بلس انفيني ما تكافئ. عندنا هنا نستخدموا تقنيات الحساب الجبري حول داله لوغ نيبيريان. دونك عندنا ان دو ا بلس ان دو بي غتولي عندنا ان دو ا فور بي. دونك تكافئ ان نفتح قوس ا هو 2 اكس موان 1 عامل للبي 2 اكس بلس 1. دونك حولنا هذا المجموع او الجمع ديال دو لوغاريتم نيبيريان حولناهم برودوي. دونك ln de a plus ln de b هي ln de a fois b. هذا جو لي غاردي سوبيريور égal à ln de 3. هذه غنخليها ln de 3. إذا هنا غادي نكملو. إذا المتراجحة دائما تكافئ. دائما المتراجحة اللي عندنا تكافئ ماذا؟ هنا غنلاحظوا عندنا متطابقة على شكل ماذا؟ a ناقص b عامل a زائد b هي a أوسي 2 ناقص b أوسي 2. دونك المتراجحة تكافئ ln نفتح قوس. لاحظوا معايا هنا عندنا a موان b عامل ل a هو 2 x a بلس b دونك سي a كاري موان b كاري. تولي عندنا ln de 2x de tout carré moins 1 au carré. Donc 2x au carré moins 1 au carré supérieur ou égal à ln de 3. Donc tout à fait, c'est ln 2x au carré c'est 4x carré moins 1 au carré c'est 1 supérieur ou égal à ln de 3. من بعد عندنا تكافئ سي سولمون سي. هنا غنحاولوا نتخلصوا من لي زلام. دونك عندنا ان دو ا كبر من ان دو بي قلنا يعني ان ا كبر من بي يعني ان 4 اكس أس 2 ناقص 1 اكبر من تساوي 3 تكافئ 4 اكس كاري ناقص هاد 3 جهة الطرف تصبح ناقص 4 اكبر من تساوي 0. Donc, on a ici moins 1, moins 3, c'est moins 4. On a gardé ici 4x carré. Équivalent, on a mis le bras, on a mis x carré moins 1, positif. Équivalent. نحن معي أن 4 عدد موجب. عندنا جملة 4 في x carré moins 1 موجب كيعني أن x carré moins 1 موجب. لأن 4 un nombre positif strict. إذا لاحظوا معي هنا أصبحت عندنا متراجحات من الدرجة الثانية. إذا بحالة متراجحة ممكن تكافئ. إما كنديروا الإشارات ولا نكملوا العملية تكافئ إكس كاري كبر ماذا؟ من 1. هذا كيعني لأن إكس كبر من 1 أو إكس صغر يساوي موان 1. لاحظوا معايا هنا عندنا إكس أس 2 كبر من 1. هذا كيعني بأن إكس كبر من 1 ما نساوش أو إكس صغر من ناقص 1. خديتي أي عدد صغر من ناقص 1 المربع ديالو بالطبع كبر من 1. دونك إكس كاري سوبيريور à 1 ça veut dire équivaut dire que x supérieur égal à 1 ou x inférieur à moins 1. إذا هنا غنرجع لمجموعة التعريف. ما نساوش مجموعة التعريف ديالنا إكس دايما موجودة في مجال 1 demi plus l'infini. Donc dans cette solution, on a trouvé x supérieur à 1 ou x inférieur à moins 1, et on ne doit pas oublier le domaine de définition, c'est 1 demi plus l'infini. Donc, c'est quoi l'ensemble solution? C'est x supérieur à 1, et nous avons 1 demi plus l'infini, اللي غيكون شنو هو؟ 1 plus l'infini. إذا أعيد، عندنا هنا x كبر من 1 أو x صغر يساوي موان 1. هذا ما يمكنش x صغر يساوي موان 1 لأن ديجا حنا عندنا x كبر من 1 دومي. إذا x تنتمي لمجال 1 دومي بلس انفيني وعندنا هنا x كبر من 1. إذا التقاطع في كاين غيكون هو الأعداد اللي كبر من 1 وبالتالي مجموعة الحلول هي 1 بلس انفيني. ممكن إذا درنا المحور ودرنا الألوان غيبان لنا واضح بأن مجموعة الحلول هي 1 بلس انفيني. غادي نلونو هذا اللون
يعني الأعداد ممكن نوضحوها في هذه الجهة هذه. نوضح لكم هذه النقطة الأخيرة. غنوضحوا علاش اس تساوي 1 بلس انفيني. غناخذ محور، غنحاول نمثل الأعداد les réels qui sont supérieurs à 1 ou les réels qui sont inférieurs à moins 1. Là, je prends 0. Par exemple, هنا كاين 1، هنا كاين moins 0. هذا لاكس دي ريال، المحور الحقيقي. دابا غنولوا نبلو الأعداد اللي كبر من واحد. ستريكت الأعداد اللي كبر من 109 واحد. مع هادو غادي ندير لهم الجزء المخدش في هذا اللون هذا. الأعداد اللي كبر من واحد x supérieur à أو x inférieur à moins 1. inférieur à moins 1. إذا هما هادو الأعداد اللي كبر من واحد أو الأعداد اللي صغار من يساوي ناقص واحد. لو المغاير عندنا مجموعة تعريف اللي هي 1 demi plus l'infini. 1 demi plus l'infini ها هي 1 demi. 1 demi strict أعداد اللي كبر من 1 demi. 1 demi plus l'infini غنولوها بهاد اللون هذا. إذا الأعداد اللي كبر من 1 demi من 1 demi إلى اليمين. إذا لاحظوا معايا دابا لا بارتي كولوري باغ لي دو كولور روج اي فيرت او ميم طون. يعني الجزء المخدش باللونين الأحمر والأخضر في آن واحد هو من واحد مغلق داخل واحد من واحد بلس انفيني. إذا كيبان لنا هنا واضح بأن التقاطع هو من واحد مجموعة الحلول اللي هي واحد بلس انفيني هي اللي عطينا هنايا سي ان بلو ان بلس انفيني. إذا انتهينا من هذا التمرين وشفنا الحل ديالو. نتمنى تكونوا فهمتوا التمرين، واللي كنتمنى هو المشاركة ديالكم والتعليقات ديالكم. ولا كان شي حاجة ما فهمناش نعاود نشرحها أكثر إن شاء الله.